السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا كنتمنى تصليو على النبي، اللهم صل عليه وسلم تسليما يا رب. كما كتشاهدوا هنايا هاد السيدة حاملة وعندها وليد صغير. شنو قصة هاد السيدة وعلاش جابت شركة التنظيف باش يجمعوا ليها الدار؟ هاد الشي اللي غنشوفوه في هاد الفيديو ان شاء الله. هاد السيدة حاملة، وحيت الحمل ديالها صعيب نصحتها الطبيبة ديالها بملازمة الفراش لمدة شهر. قالت ليها بلي الحمل ديالك صعيب وممنوع عليك تقومي بالاشغال الشاقة، لا التنظيف ولا الاكل ولا اي حاجة، خاصها تبقى غير في الفراش. الراجل ديالها خدام، وحيت عندو الخدمة بزاف كيرجع للدار وهو مهلوك ما كيقدرش يقوم بالاشغال البيت حتى هي. الحاجه الوحيده اللي كيدير هي كيطيب ليهم ما ياكلوا. بقاو هكا لمده اسبوعين. من بعد الراجل كيدخل الدار كيلقى دار فوضويه، الكوزينه ما كيلقاش مازال باش يطيب ليهم، الاواني كلهم موسخين، والدار كلها مرونة وعامرة بالأوساخ والأزبال وفوضوية. المرأة مسكينة ما قدرش دير حتى حاجة، غير ناعسة وكتشوف المنظر اللي هي عايشة فيها. كتنوض كتضرب دويرة على الدار، كتلقى الروينة كتلقى الفوضى وكترجع تنعس حيت ما قدرش دير حتى حاجة، خايفة على الجنين ديالها. المهم السيدة ما قدرتش تحمل هاد الفوضى. قبل ما تسالي المدة اللي قالت ليها الطبيبة ديالها، قالت لراجلها غنمشي نشوف الطبيبة، ما نقدرش نبقى على هاد الحالة والمنزل ديالي في هاد الوضع، خصني ضروري نشوف شي حل. مشاو عند الطبيبة باش يطمئنوا على الجنين ديالهم. شافتها الطبيبة ولقات الجنين بخير وكل شيء على ما يرام، الحمد لله. السيدة فرحات وراجلها حتى هو فرحان، وقالت ليها سولتها السيدة قالت ليها واش نقدر دابا ندير الاشغال ديالي العادية، يعني ماشي مشكل ما غيوقع ليا والو ولا الجنين ديالي. قالت ليها الطبيبة تقدري، ولكن تقدري ديري غير الحاجة البسيطة، مثلا طيبي او لا تصبني حويجاتك عادي، ولكن المجهود اكثر ما يمكنش لك، يعني تخملي الدار ولا تقومي بالاشغال ديال البيت بمجهود اكثر ما يمكنش، حيت غضري الجنين ديالك وغضري صحتك حتى هي. السيده رجعات مقلقه، سولتها الطبيبه قالت لها علاش هاد السؤال وعلاش انت مقلقه وما فرحاناش؟ قالت لها راه داري حالتها حاله، في هاد المده اللي كنت جالسه فيها ما كنديرش الاشغال ديالي، والزوج ديالي مسكين حتى هو ما كيقومش بالاشغال حيت عنده الخدمه بزاف، كيجي للدار كيبغي يرتاح وما كيدير حتى حاجه غير انه كيطيب لينا الماكله. ودابا داري ولات حالتها حاله، الروينه والفوضى كتعم جميع اماكن المنزل. قالت ليها الطبيبه علاش ما تجيبيش شي وحده اللي تعاونك، شي خدامه باش تعاونك وتقوم بالاشغال ديالك اللي انتي كتقومي بهم. قال ليها راجلها باللي فايت ليه اقترح عليها هاد المساله وهي ما قبلتش. راكم عارفين العيالات كيخافوا من الخدامات، ما كيبغيوهمش يدخلوهم لديورهم. قالت ليها السيده ما نقدرش، ما بغيتش انا ندخل عليا شي وحده برانيه وما كنديرش ثقه بزاف. قالت ليها الطبيبه وعلاش ما تعيطيش على شركات التنظيف ويهنيوك من هذا المشكل؟ قالت ليها السيده اعتقيني بهم الله يرحم لك الوالدين، انا ما كنتش عارفه بلي كاينه شي شركه كدير هاد الاشغال. اعطتها الطبيبه العنوان والهاتف ديالهم. رجعت السيده للدار وهي فرحانه، وهي وراجلها عيطوا عليهم وجاوهم في الحين.
كما كتشاهدوا يعني كيقوموا بالاشغال ديال البيت كلها، تنظيف، ترتيب وغسل الملابس ايضا والاواني وجميع اشغال البيت كيقوموا بها، كيردوا المنزل كلشي نظيف ومرتب. كما كتشاهدوا هنا الفيديو كلشي واضح، كيقوموا بالاشغال كلها اللي كتشوفوا. المهم السيدة رجعات فيها الروح حيث لقات الحل للفوضى اللي عندها في الدار. نخليكم دابا تستمتعوا بالفيديو، كنتمنى يعجبكم وتعجبكم القصة ديال هاد السيدة، وما تنساوش الا عجبكم الفيديو ديروا ليه لايك وتشتركوا في القناة اللي ما مشتركينش، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وخليتكم على خير حتى الفيديو القادم ان شاء الله، وشكرا لكم على المتابعة.